عملناها من هنا بقى كده وعملناها كده، بقت حرف الدال. واخدين بالكم؟ تمام. لو زودنا احنا نقطة واحدة بس هنا كده، تمام، وجبناها من هنا بقى اهو، وطلعنا كده بالظبط من نص الايه، نقدر اقول لكم ان احنا لو كملنا الجزء ده هنا بقى حرف الكاف مع الالف. وعلى فكرة الجزء ده له كمال، انا لو خدت ده كده اهو من هنا كده عملت حرف السين. خلوا الحاجب ده هرجع له كمان شوية، نكمل هنا الاول. ماشي. اه